هل يوجد مانع في تنظيم بعض الأمور التي يكون في الخروج على استئناف سبق الجواب يا أبو يحيى. ما في مانع، لكن اللي بينشغلوا بهيك أمور متفرغين، ما عندهم لا عبادة ولا دراسة شرعية ولا توجه إلى الله، وإنما يتوجهون إلى دنياهم. ولذلك دمغهم رب العالمين بقوله عز وجل: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. نحن المسلمين ما لازم نكون مثلهم، ما لازم نتشبه بهم، لا في منطقهم ولا في علومهم ولا في أزيائهم ولا في أخلاقهم وآدابهم وتقاليدهم. فهذا النوع من العلم هذا من نافلة العلم، من نافلة العلم. إذا المسلمين عاد إليهم عزهم ومجدهم وقوتهم، فهذه القوة وهذا المجد هو اللي خلى هذا الأندلسي اللي ما بحفظ اسمه أنه يلفت النظر للكفار اللي يخترعوا ايش الطائرة، شو اسمه؟ ابن فرناس هذا، عباس. فهذول لما وصلوا لنهاية العز عاد ايش يفكروا بقضايا هي دنيوية ما في مانع منها، لكن مو انه يتخصصوا فيها بحيث ينسوا ربهم وينسوا آخرتهم. فنحن يجب أن لا نتعجب من الكفار ومما يبدعون ومما يخترعون من أشياء نحن نعجب بها. هذه حياتهم، ما عندهم شيء يشغلوا معنا. فنحن حياتنا تفكيرنا بربنا وعبادتنا واتباعنا لنبينا عليه السلام ما بيفتح المجال للدخول في هذا الميزان، انه النوع من الحيوان مباح نحن بنخاف لا ينقرض. شو لازم نضع تنظيم حتى نمنع من الانقراض. ترى هنا الآن سؤال شرعي وسؤال في منتهى الجمود الفكري. يا سيدي انقرض حيوان من الحيوانات هي، شو بيصيب الأرض؟ تخرب فكرك الأرض؟ طبعا بدي أحكي لك ليش. لا الله يهديك، بس خليك عند الجواب. طيب بتخرب، شو الدليل عندك انه بتخرب وما بتعمر بطريقة اخرى؟ شو الدليل عندك؟ كل شوي ذكر حيوان اي نعم. هلا لا تعيد عن الجواب. مشت ما انت متهيئ الكلام، هذه مشكلتك يا محمد. ما لا تراجع تفكيرك، راجع السؤال اللي يلقى عليك شو تجاوب عنه. شو دليلك أنه إذا شعب من الشعوب أو أمة من الأمم تم يصطاد نوع من الحيوان الذي يحل أكله حتى انقرض بيخرب الكون؟ قلت إيه؟ مش بخرب جزئيا. طيب خليك محتفظ بهالجواب. بيخرب جزئيا، شو بيترتب من وراء خراب الجزء هذا؟ الدنيا بعدين ضلت تخرب شوي هي بدها تخرب، هو هيك بدها تصير، هي هيك بدها تصير. انت فاكر انه الكون بده يتم هيك ولا بده يخرب؟ راح يخرب بس. اذا هذا بيكون مقدمات لخراب الكون. فشو همك بقى انت؟ طب دقيقة احكي معلش. لا قبل دقيقة. وهل الحيوانات اللي انقرضت بسبب الانسان مو انت جعلتهم قسمين؟ سبب انقرض بسبب الإنسان. شو أصاب الأرض؟ خربطوني الله يهديهم وأنا معهم. شو أصاب الأرض من بعد ما الحيوان انقرض؟ شو أصاب الأرض؟ راح يصير بالأرض عدة شغلات. مو راح يصير، عمل لك شو صار. انت عم تقول الديناصور من النوع الثاني، الديناصور الله بده اياه مشان الميزان يتم. انت تدودو يا اخي، عم نحكي عن حيوان اللي سبب انقراضه الانسان. شو اصاب الارض؟ في كل حيوان له واجب،
هو له وظيفة في الله الدنيا. يهديك الله يهديك. يا أخي هذا الحيوان اللي انقرض بإرادة الله ما كان له وظيفة؟ ماشي أضرب لك مثال عشان لا، جاوبني عن سؤالي. شيخ السلف كان بعد القضايا. جاوبني عن سؤالي. بس الخلف. ما فهمتني لسه؟ بضلهم بضلوا بيشاوفوا دول الجماعة. القسم الأول هل انقرض ما كان له وظيفة في له الأرض؟ وظيفة. طيب لما انقرض شو صار بالوظيفة خلل هاي؟ الجزئي صار ها؟ صار في خلل جزئي. إيه شو ترتب وراء الخلل الجزئي؟ كارثة. ها؟ عم بصير كارثة بعدين إذا ضلهم يسووا هيك. لك يا أخي لا تقول بيصير، قول صار. صار؟ صار؟ في أستراليا مثلا خربوا الميزان، جابوا كم أرنب من إنجلترا 6 أزواج. الطائر بالسبب بسبب عم أحكي عن ذاك ما عملت عليه، ما قرأتش كثير عليه. خلاص والله يلا سبحانك اللهم ما قرأت على وبحمدك الورثة. أشهد أن لا إله إلا أنت. الله يعطيك العافيه.